هل تعلمون ما أعظم ثواب زيارة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام؟ في هذا الفيديو نصحبكم في رحاب مرقد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام لنتشرف بزيارته، ونستعرض ما ورد في الأحاديث والروايات من فضائل زيارته وعظيم ثوابها، وما أعده الله تعالى لزواره من الأجر والكرامة. قبل أن نبدأ، نحن الآن عند باب الرضا من الحرم المطهر لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، وفي هذه الأثناء يتوافد موكب من المعزين لتقديم العزاء إلى أمير المؤمنين عليه السلام بمصاب سيد الشهداء الإمام الحسين وأهل بيته عليهم السلام في كربلاء. وسندخل من هذا الباب المبارك إلى داخل الحرم الشريف لنصحبكم في هذه الزيارة المباركة، ونبين لكم بنظا في ضوء الأحاديث والروايات المأثورة مكانة زيارة أمير المؤمنين عليه السلام وعظيم فضلها وجزيل ثوابها عند الله تعالى. وبإسناد معتبر عن أبي عبد الله الصادق عليه السلام قال: من زار أمير المؤمنين عليه السلام عارفا بحقه غير متجبر ولا متكبر، كتب الله له أجر 100,000 شهيد، وغفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، وبعث من الآمنين، وهون عليه الحساب، واستقبلته الملائكة. وقال عليه السلام: من زار أمير المؤمنين عليه السلام ماشيا، كتب الله له بكل خطوة حجة وعمرة، فإن رجع ماشيا كتب الله له بكل خطوة حجتين وعمرتيين. وقال عليه السلام لابن مارد: والله يا ابن مارد ما تطعم النار قدما تغبر. وقال عليه السلام لابن مارد: والله يا ابن مارد ما تطعم النار قدما تغبرت في زيارة أمير المؤمنين عليه السلام ماشيا أو راكبا، أكتب هذا الحديث بماء الذهب. وقال عليه السلام: من ترك زيارة أمير المؤمنين عليه السلام لم ينظر الله إليه، ألا تزورون من تزوره الملائكة والنبيون؟ وقال عليه السلام: إن رجلا من الأعراب أتى رسول الله صلى الله عليه وآله فقال: يا رسول الله إن داري بعيدة، وإنني أشتاق إلى زيارتك ورؤيتك، فأقدم إليك زائرا فلا يتيسر رؤيتك، فأزور علي بن أبي طالب ثم أعود مغتما محزونا لما آيست من زيارتك. فقال صلى الله عليه وآله: من زار علي فقد زارني، ومن أحبه فقد أحبني، ومن عاداه فقد عاداني. بلغه